غالبا ما يكون هو مقصد السورة، الموضوع المشترك بين أولها وآخرها. أذكر لكم مثالا لهذا. الله تبارك وتعالى في سورة القصص قال الله عز وجل: طاسيم ميم تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. وأن يكونوا معي أفضل من قراءة من الكتاب، تقرؤون الكتيب بعد ذلك إذا كنتم يعني وحدكم، لكن انتبهوا الآن إلى المحاضرة. أخواني، نقرأ أول سورة القصص وآخر سورة القصص. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض، لم يعلو في السماء، يعلو في الأرض. انظروا للتفاهة. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. إنه كان من المفسدين. انظروا أخوان، علا في الأرض، إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض. نمكن للضعفاء المؤمنين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. هذا أولها، إن فرعون علا في الأرض إنه كان من المفسدين. نريد أن نمن على الذين استضعفوا ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما ما كانوا يحذرون. هذا أول السورة. آخر السورة لما ذكر الله عز وجل إهلاك قارون، ماذا قال الله تبارك وتعالى؟ تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض. أخواني، أول السورة علا في الأرض، لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. وآخر السورة وأول السورة إنه كان من المفسدين. أول سورة إنه كان من المفسدين ولا فسادا والعاقبة عاقبته للمتقين. أول السورة ونمكن لهم في الأرض، نجعل العاقبة لهم. انظروا الموضوع المشترك، أولها على في الأرض، مفسدين نمكن لهم في الأرض. آخر السورة لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. إذن مقصدها من أقبل على الله وإن كان ضعيفا، من ألقى بنفسه في جوار الله وإن كان ضعيفا، مكنه الله عز وجل وجعل العاقبة له. ومن أعرض عن الله واستغنى عن الله تبارك وتعالى وفسد، وإن كان متمكنا في الأرض وعاليا في الأرض، فالهلاك فعاقبته الهلاك. هذا مقصد سورة القصص، أولها وآخرها. الموضوع المشترك يدل على مقصد السورة. إذا الآن سأذكر لكم بعض الأمثلة أريد منكم تطبيقها. التطبيق، نأخذ أخواني سورة الروم. الله عز وجل قال في بداية سورة الروم: ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله، وعد الله لا يخلف الله وعده، لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. آخر السورة: فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. آخر السورة: فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. ما مقصد السورة؟ ما الموضوع المشترك؟ وعد الله متحقق ولا بد، هذا مقصد السورة. ذكر الله عز وجل في هذه السورة 8
8 محاور، كل محور يحقق بأن وعد الله متحقق ولا بد، وهو سنة إلهية. بأن وعد الله متحقق هو سنة إلهية، بأن وعد الله متحقق ولا بد. أتت 8 محاور لتحقق هذا المقصد، بأن وعد الله متحقق ولا بد. نأخذ مثالا ثانيا. الله تبارك وتعالى قال في سورة الأنبياء: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. في آخر السورة: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا. ما مقصد السورة؟ بدايتها اقترب للناس حسابهم، آخر السورة فتحت يأجوج ومأجوج واقترب الوعد الحق. ما هو مقصد السورة؟ البعث، الساعة متحققة، البعث متحقق ولا بد. فأتت عدة محاور في السورة لتؤكد وتثبت بأن البعث متحقق ولا بد، الساعة آتية والبعث متحقق ولا بد. نأخذ مثالا أخيرا لهذه القاعدة، وهي قاعدة اقرأ أولها اقرأ آخرها. الموضوع المشترك غالبا يكون هو مقصد السورة. نأخذ سورة مريم. قال الله عز وجل في أول سورة مريم في قصة نبيه زكريا عليه السلام: كاف ها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبة ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. هذا أول سورة أخواني. آخر السورة: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. ما الموضوع المشترك؟ البشارة. إنا نبشرك، أولها إن نبشرك بغلام اسمه يحيى. آخر السورة لتبشر سورة مريم، سورة البشارات. سورة مريم سورة البشارات. وإذا بكثرة الله عز وجل ذكر اسمه باسم الرحمن، بكثرة في هذه السورة ذكر الله عز وجل اسمه باسم الرحمن. وإذا الشيخ الإسلام تيمية يقول تكرر ذكر اسم الله عز وجل الرحمن في هذه السورة، لأن سورة الرحمات وهي سورة البشارات. وإذا ابتدأت ذكر رحمة ربك عبده زكريا هي سورة البشارات. كيف كان زكريا عليه السلام في حال احتياج أتته البشارة. مريم يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا أتتها البشارة فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. بشارة لإبراهيم، بشارة لإسماعيل، بشارة لموسى، بشارات الإلهية للمؤمنين. سورة البشارات. إذن القاعدة الأولى عرفناها: اقرأ أولها أول عشرات واقرأ آخر عشرات. الموضوع المشترك هو غالبا مقصد السورة. نأتي إلى القاعدة الثانية. واضح القاعدة الأولى